تحياتي. ما شاء الله. هلا هلا بالمواطنين الشرفاء، تفضلوا تفضلوا على الانتخاب، تفضلوا تفضلوا الانتخاب، تفضلوا تفضلوا تفضلوا. قد صوتك، قد صوتك. بشار، برافو عليك. تفضل مواطن شريف، مواطن شريف. هاي العشم فيكم. الله يخليك. شوف كملوا الصوت بحيطة، كملوا الصوت. والله العدد قليل يا سيدي. في صوت عندي. ماشي. هلا ما كمل الصوت. كويس. ما كمل الصوت. الكل كمل الاحقاق الانتخابي. يا بشار. لا هذا غالي. غالي غالي غالي. بدنا صوت ينجح 99%. تفضل تفضل يا صوت، تفضل تفضل. مواطنين شرفاء، الله يخليكم. لحلو. تفضل. نلتقي أحد المواطنين في برنامج انتخاب سيادة الرئيس ببرنامج الجديد سواء. نعم أخي، كيف تجد بغض النظر عن كوني واحد من اللجنة الانتخابية، أنا بحكي كمواطن. الانتخابات حرة ونزيهة، من 46 لل 45 خصاصات كلاشات شيء. يعني ايش بتتوقع عن نسب؟ بتوقع 900.99 ميجا بايت. نعم. للسيادة. ونلتقي أحد المواطنين الآخرين لكي لا نقول أن هذا مواطن واحد لنصنع إحصائية من كافة أطياف المجتمع. هنا أحد الإخوة الذي يمثل الطائفة السنية، المنتخبين، الذي يخاف على عفوا الذي أراد أن ينتخب بكامل إرادته. تفضل أخي. الحمد لله، انتخبنا ببشار. نحن الطائفة السنية والطائفة الدرزية والعلوية والمسيحية، الحمد لله كلنا بخير، وانتخبناه بالشحاطات. بشار بشار بشار. سوا سوا. في هون استاذ الجامعة ما حكيت معه. تفضل تفضل. مع حكمة سوا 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 مع بشار بالشحاطات. هون نعم. كونك بنجيب الغبي. نعم أخي، كونك أحد المشاركين أو المشرفين على عملية الانتخابات، شلون شفت لنا الانتخابات؟ والله ضل أنا كنت بالصلاة، والله شاتي الزقو عمل سوا سوا، والله عملنا الشوية وعملنا الكراسي وعملنا الكشكشة وخيو والكبة، وجينا ننتخب. قال لي نترقى سوا، قال لي تكون حترقى سوا لحتى يقبلوا الانتخابات. والله خدوني على الجوية، الله يجزيهم خير شاب بالجوية، دقوني بلا، دقوا لي نمرة 46، قال لي الانتخابات هلا نظامي صارت تمام 46 صوتك صوتين يعني، والحمد لله شوفت عينك اقبل. وهكذا نرى أن الانتخابات تناسب كافة كافة مقاسات الشعب، أطياف الشعب. نعم 43 خيو. هلا اقولوا في تنزيلات، في تنزيلات ل 42 بجوز يقبلوا انتخابهم كمان. نعم. ايري رن كله مقبول. هلا بالنسبة للأصوات حسب التصويت الإلكتروني، بشار قطع ابن حافظ أنيس، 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 ما بشار قطع ابن حافظ أنيس، بشار قطع ابن حافظ أنيس، بشار قطع ابن حافظ أنيس، ما بشار قطع ابن حافظ أنيس. وانت عندنا المرة الثانية بحب هن بحمل سوا كل مواطن خايف ديوث شارك روح يشارك، وقل له. سوا للشعب السني البريء. والله لا يوفقكم خير. يتم أتمتته وفرز الأصوات. يا الله.